بلعنة الله ورسوله. الله يقول زين للناس أخذتنا الدنيا والله لا أبرئ نفسي. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. هذه حياتنا، زوجة وولد ومال، هذا الذي يدور في الأفلاك ويأخذ منا الأوقات والأملاك ونعيش لأجله. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة، سيارات فارهة وركوبات جارهة وحياة مختلفة، والخيل المسومة والأنعام والحرث. ثم أراد الله أن ينبهني وإياك فقال ذلك إشارة للبعيد، إشارة لبعده عن من؟ لبعده عن الله وعما يرضيه. قال ذلك متاع الحياة الدنيا. متاع ماذا؟ الحياة الفانية والدنيئة الهالكة التي تردي بأصحابها المراضي والمهالك. ذلك متاع الحياة الدنيا. قل يا محمد لأمتك، قل أنبئكم بخير من ذلكم؟ أنبئكم بخير من النساء الدنيا؟ أنبئكم بخير من زينتها؟ أنبئكم بخير من خيولها؟ أنبئكم بخير من قصورها ودورها؟ أنبئكم بخير من ذهبها وفضتها؟ قل أنبئكم بخير من ذلكم؟ ما هو يا رب؟ للذين اتقوا، اللهم اجعلنا منهم. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. يا رب خالدين فيها وأزواج مطهرة وفوق ذلك رضوان من الله والله بصير بالعباد. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا. بالله عليك أقسم عليك بربك، اجلس مع نفسك الآن وتأمل حياتي وحياتك. كم تأخذ الدنيا من أوقاتنا، وكم سلبت من أعمارنا وأخذت منا وسرقت من أوقاتنا، وكم ننفق منها لله. الله يقول لك واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء يغر الناس أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض، فلما اختلط نبات الأرض بالماء خرج إلى